النهارده بكره اقسم بالله العظيم هذا حصل. انا لحد ما مشيت من النادي كملت بتاع 400,000 جنيه. بس اقسم بالله العظيم هذا حصل. ايه ده؟ لو رجعت بالورقه والقلم انا ليه عقدي، بقيت عقدي كله في وامضي يا حسني. كنت انا ومسعد وريكو. ريكو لانه ريكو جال مكسر. ايوه. امضي بقى ان انت ايه على باقي مستحقاتك في النادي الزمالك وفاهم زي. قلت له مش همضي. امم انا ايه مش همضي. بس انا برضو مش هاخد حاجه. والله العظيم 3 وربنا شاهد على الكلام ده. انا مش همضي ومش هاخد حاجه حتى لو ما اتربيتش هناك. انا اكتر وعندي انتماء وولاء للنادي ده، وربنا وحده اللي شاهد على الكلام ده. كل اصحابي المقربين مني واهلي وكله عارفين ان انا بحب الزمالك اكتر من اي حد في الدنيا اللي خلق ربنا يعني. حب حب امتلاك زي ما بيقول يعني. طب ايه حكايه عقدك مع الزمالك؟ حكايه عقدي مع الزمالك، بص يا نجم، انا لما رحت الزمالك ده كان حلم حياتي. حلو. كان في موقف يشهد عليه محمود حمدي جون بتاع فيوتشر بتاع دلوقتي. فيوتشر، تمام. محمود حمدي ده اخويا يعني. اتربى معايا في المقصه وكده. هو ابن الزمالك برضه. مم. كنت راجع انا هو واحد صاحبه. فانا في الموسم ده كنت مكسر الدنيا. كنا بنلعب مصر. افريقيا في المقصه مع كابتن ايهاب جلال طبعا. وانا راجع كنا راجعين الفيوم من التمرين على الدائري. قلت يا رب، رفعت ايدي قلت يا رب العب امنيه حياتي، العب سنه في الزمالك وببلاش. ببلاش. السما بقى مش كانت مفتوحه. الدعوه راحت على طول. تاني بعدها باسبوعين 3 الزمالك فوتني. خلصت ورحت الزمالك. حلو. تمام. هقول لك عقدي كان كام. عقدي كان مليون جنيه. مليون جنيه بس؟ والله العظيم 3 مليون جنيه. تمام. لا مليون انت جنيه كنت بتاخد في ده المقصه كتير كام؟ بالنسبه لي وزي الفل ومفيش بعد ده. بص ده المليون جنيه ده بالنسبه لي كان كتير. ولا في الاحلام طبعا. اه. الحمد لله والشكر لله. انا الحمد لله بفضل الله يعني ترضى باي حاجه؟ قنوع. الحمد لله والشكر لله يعني مليان. الحمد لله رب العالمين. حلو. رغم ان ظروفي مش احسن حاجه لكن آه. عيني مليان الحمد لله والشكر لله. فقلت الحمد لله مليون جنيه. امم في الوقت ده راح معايا دونجا وراح معايا محمد مسعد. احنا كنا الصفقه احنا 3. 3 مسعد ودونجا. عرفت بعديها بيومين بالظبط ان هم بياخدوا مليون 800. مليون 800. ضعفي واحنا 3-1. اه. بس انا رايح مع وكيل هم رايحين مع وكاله تانية. مين الوكلاء التاني؟ هم الوكاله التانية كانوا سيد مرعي سيد مع مالك. حيتان التانيين. من الاخر يعني. ايوه، يعني هو يعني انا ايه كان ايه الفرق؟ ما اعرفش الفرق. تقول لي ازاي؟ اقول لك ما اعرفش. ولكن قلت الحمد لله ده نصيب. ربنا هيعوضني بقى باللعب وان انا اعمل اسم كويس. وفوق كل ده ما اكدبش عليك حققت حلم حياتي ان انا موجود في النادي اللي انا بحبه وان انا اللي انا شايف ان انا واحد من ولاده يعني حتى لو ما اتربيتش هناك. انا اكتر وعندي انتماء وولاء للنادي ده، وربنا وحده اللي شاهد على الكلام ده. كل اصحابي المقربين مني واهلي وكله عارفين ان انا بحب الزمالك اكتر من اي حد في الدنيا اللي خلق ربنا يعني. حب حب امتلاك زي ما بيقول يعني. حلو. جه بعد كده عادي مليون جنيه. تمام. فانا عملت بقى صايع زي العيال اللي هي بقى صايع ده. انا مش هنزل التمرين الا لما اخد ايه؟ لما اخد الشيك فلوس. بتاعي. اه. انا مضيت في البيت تمام وعملوا لي اللي انا عايزه. طب الشيك اما تروح النادي. طب آه. الشيك طب فلوس اشوف اي حاجه اما تروح النادي. ده انا الكابتن هيبقى راح الكابتن كده بقى الزمالك. طبعا. المهم طبعا ايه قالوا لي الشيك ان شاء الله باذن الله في النادي. كلمني كابتن صلاح سلام كان وكيلي. راجل برضه مؤدب جدا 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 فوق الوصف يعني. قال لي لا ما تقلقش انت بتتعامل مع منظومه محترمه. ده نادي الزمالك ومستشار مرتضى والدنيا مفيش بعد كده يعني. وجايبين 10 صفقات ولا 12 صفقه يعني اكيد مش هيضحك علينا يعني. يلا بينا على التمرين. يا كابتن في حد بينزل التمرين من غير ما تسال لي؟ كل زمايلك نزلوا. يلا على التمرين. نزلت التمرين. قعدت 3-4 ايام. بعد كده قالوا لي ايه؟ هتطلع بقى خد الشيك بتاعك. حلو. طلعت السلام عليكم. وعليكم السلام على الخزنه. قلت يا فرج الله هنقدر الدنيا تمام. المفروض المقدم 50%. ناخد 500,000 جنيه. لان انا كنت داخل على جواز. كنت خاطب كمان ولسه داخل عليه. داخل على جواز. نطلع ناخد ال 500,000 جنيه ناخد 80,000 جنيه على الترابيزه. 80,000؟ 80,000 جنيه. نقلب في الخزنه نجيب من الخزنه 80,000 جنيه. مش فاكر كان راجل كبير كده. كان شخصيه جميله جدا. مش فاكر اسمه. ده كان اسمه تقيل شويه. كان هو اللي ماسك المدير المالي او مدير الخزنه حاجه زي كده. حلو. خدت 80,000 جنيه. يا جماعه انتوا بتهزروا؟ ده انا لو رايح درجه ثالثه هاخد مبلغ اكتر من كده يعني. 80,000 جنيه. حاضر يلا هات 80,000 جنيه. خدت 80,000 جنيه وروحت. النهارده بكره اقسم بالله العظيم هذا حصل. انا لحد ما مشيت من النادي كملت بتاع 400,000 جنيه. بس اقسم بالله العظيم هذا حصل. ايه ده؟ لو رجعت بالورقه والقلم انا ليه عقدي، بقيت عقدي كله في يعني 600,000 جنيه اقسم بالله العظيم بالميت. بالميت؟ اي طبعا لان نسبه المشاركه انا معديها. انا لاعب فوق ال 80% من الماتشات.
انا في الموسم ده من اكتر الناس اللي شاركوا في نادي الزمالك. اه انت فاهم ازاي؟ في كل البطولات، في افريقيا ودوري الابطال يعني والبطوله العربيه كانت موجوده في الموسم ده. والدوري وكاس، فالامور كانت معايا زي الفل والحمد لله كنت بلعب. يعني ما عادش الا ما كنتش بقعد الا لما اتصاب. حلو. فكل الظروف تمام يعني معايا زي الفل، ما فيش اي مشكله يعني. في لعيبه كان بينزل لها ب 300,000 جنيه، اه ولاعيبه كان بينزل لها ب 300 جنيه. اللي هو انت والله ولا العظيم ما بهزر. ايوه مثلا كان ممكن الاقي مثلا واحد عقده كبير فانزل له 200,000 جنيه بس ما آه. تقولش لحد. حلو. وانا مثلا 10,000 جنيه، 20,000 جنيه، والله العظيم ما بهزر. انت ما كنتش ما هو كل بتتكلم واحد معاهم؟ هتكلم اقول ايه؟ طيب ما انا مش عارف اقول ايه. انا مش عارف اقول ايه. يعني تتكلم مع الجهاز الفني، ولا تتكلم مع جهاز فني. الجهاز المشرفات يعني. الفني انا في الموسم ده اشتغلت مع 5. مش اه حد اللي كنا بنشرب الشاي واحد يمشي، نشرب القهوه التاني يجي، فما لحقناش. انت فاهم؟ اه اشتغلت مع 5 مديرين فنيين في الموسم ده من اوله لاخره. ما كلمتش مع حد وانا ماشي. اه اللي هو محمد عبد السلام كلمني، ده والدي طبعا، اللي هو محمد ده سلام. البابا في الكوره بالنسبه لنا كلنا يعني. ربنا يا رب يديه الصحه يا رب يا رب. ويطول في عمره يا رب يعني. اللي هو محمد عبد السلام كلمني اه قال انا محتاجك تلعب معايا دوري الابطال. حلو. ففي حد معاه قال له لا ده حسني مش هيجي، صعب ومش صعب وكلام زي كده. فالكابتن وليد وهيدي طبعا نقطه ضعف هناك في الفيوم، اه طبعا. سياده النائب بقى. اه قال له لا حسني مش هيجي مع حد إلا لما انا لما انا اكلمه. حلو. كابتن وليد كلمني، يا نجم يا كابتن. قلت له بلاش انت يا كابتن وليد، ما تكلمنيش انت، انا مش همشي انا من النادي. اه انا الامور كانت تمام مش همشي من النادي. اه بلاش انت يا كابتن وليد. قال لي طب انا عايز اقعد معاك شويه وبتاع. كنت خلاص بقى ايه، خلاص عملت فرحي وفي اسبوع فرح اه جالي الكابتن وليد البيت وجايب معاه عقود. جاب معاه العقود. اه والله العظيم. يلا يا نجم. يلا يا نجم ايه؟ قلت له المستشار من يومين اعلن ان انا مش همشي، لان انا ليا فلوس هناك وليا لسه انا ولبسي هناك وحالي ومالي زي ما بيقولوا هناك. ما عملتش حاجه لسه. خلاص البوكسرات لسه ما فعلا عملتش فيها حاجه. اعمال. ما عملتش حاجه لسه يا جماعه. قال لي طب بص امضي، وخلصت من النادي، ما خلصتش. حلو. قلت له انا همضي عشان ما ازعلكش، لكن انا رغبتي ما اكدبش عليك ان انا اكمل في الزمالك. انا بحب الزمالك، بس انا مش قادر اقول الكلام ده اللي هو محمد عبد السلام، حلو. لان اللي هو ده صاحب فضل كبير عليا جدا بعد ربنا يعني. قال لي ماشي. خد العقود ومضينا العقود ومشينا وبتاع. اللي هو محمد قال له ما انا كنت مراهن على حسن ان هو يمضي بسهوله يعني. المهم هم بياخدوا بقى الاستغنى بتاعتي، انا ليا طبعا فلوس، اه فلازم امضي ايه؟ لا طرف، لا طرف من نادي الزمالك ان انا ماليش ايه، امضي على مستحقاتي. فجاء كابتن ايمن الحافظ على ما اعتقد ايمن الحافظ، جالنا معسكر. كنا معسكرين مع كابتن مؤمن سليمان بقى في المقص. حلو. وامضي يا حسني. كنت انا ومسعد وريكو. ريكو لان ريكو جه المقص. ايوه. امضي بقى ان انت ايه على باقي مستحقاتك في النادي الزمالك وفاهم زي. قلت له مش همضي. انا ايه مش همضي، بس انا برضو مش هاخد حاجه. والله العظيم 3 وربنا شاهد على الكلام ده، انا مش همضي ومش هاخد حاجه. يعني انا ما مضيتش على اي حاجه. يعني ان انت انا عايز تعمل شكوى دلوقتي يعني في لو عايز الزمالك؟ اعمل شكوى ينفع اعمل شكوى الطبيعي يعني، لان ليا فلوس وده شقايه وتعبي. انا زي ربنا اللي يعلم، انا اخلصت واجتهدت على قد ما قدرت يعني قدر المستطاع. انا كنت بلعب في الزمالك وساعات كان بيجي لي اصابات، اقسم بالله لو في رونالدو لا يبطل. اقسم بالله العظيم لو في رونالدو، والله العظيم لو في رونالدو لا يبطل. ليه جالك ايه؟ ولكن الحمد لله رب العالمين عندي اراده وعزيمه مش في بشر.